السلام عليكم متتبعي قناة أم إلياس عمران، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن حال، ومبروك العواشر، نتمنى رمضان يدخل عليكم بالصحة. إن شاء الله اليوم غادي نشارك معكم الزلابية. انا هنايا عندي 2 كيلو فرينه دقيق، عبرت 2 كيلو. عندي غرفيه زنجلان مطحون مزيان كما كتشوفوا، بحال هكذا خصو يكون مطحون. معلقه نافع مطحونه حتى هي ومغربله، معلقه كبيرة حبه حلاوه، معلقه كبيرة خرقوم، ولا اللي عنده زعفران يديره مع الماء. معلقه كبيرة قرفه نغربلوها، شوفوا البنات البيبات، شوية ملح. البنات كنخلطوا النواشف مزيان. اصفر البيض، خمارة حمراء، البنات غير شوية خمارة نتاع العجين، غير شوية على راس المعلقة. البنات هنايا عندي 2 كيسان زيت مع الزبدة، كدير لي 2 كيسان عنبه، 2 كيسان زيت عنبه، خلطوهم بزوج مع بعضياتهم. غادي ديروها من قبل تذوب مزيان الزبدة، وتحيدوها من النار وتخلطوا معها الزيت باش ما تيبسناش الزبدة. غادي نكبوها. بسم الله البنات، من بعد ما زدنا السوائل نمسوها مزيان. باش يدخلوا فيها العناصر مزيان. كما كتشوفوا البنات، لما بسسناها مزيان كتدخلوا فيها العناصر، غادي نديرو نص كاس خل، نديرو كاس ماء زهر، كما كتشوفوا كاس ماء زهر، وغادي نجمعوها ان شاء الله بالماء دافي. الماء دافي ديروه، هي خاصها تجي شوية قاصحة، ما تجيش جارية. كما كتشوفوا البنات، خصنا ندلكوها مزيان غير شويه، كتجي على هذا الشكل. درك غادي نقطعها morceaux كما كتشوفوا. وغادي نديرهم على شكل مسمنات ونخليهم يرطبوا شويه. غادي نغطيهم ونبقى نشكل بالوحده. كما كتشوفوا في الفيديو. غير تشجعوا البنات اللي ما عمرها ما دارتها تشجع وديرها، راه ماشي واعره بزاف، غير حنايا خاصنا نزعمو صافي. حتى انا ما نكذبش عليكم، انا اول مره درتها هي من شاركتها درك معاكم، هذه اول تجربه ليا مع الزلابيه، وتبارك الله ما حشمتنيش. كما كتشوفوا كنديروا لها بحال هكذا على شكل مسمنه عادي، وكنخليوهم يرطابوا ومن بعد نشكلوهم ان شاء الله. ها هما مشاهدين، من بعد ما شكلتهم على شكل مسمنات خليتهم يرتاحوا شويه، غطيتهم ميكا ضروري باش ما تيبش، انا غطيتهم بشكاره، غادي نخليهم شويه يرتاحوا وعاد نشكلهم ان شاء الله. من بعد ما ارتاحوا جبت انايا نص وبديت نورقه، ورقوها مزيان تتولي رقيقه. شحال ما كانت العجينه رقيقه، ما جاتنا العجينه رقيقه فهي كتجي مقمله. كما كتشوفوا انا غادي عاد نزيد ندلكها، عفوا نزيد نورقها مزيان. طريقه اي بنت راه تعرفها. من بعد ما ورقتها مزيان دروك غادي ندير لها خطوط. كل وحده وشحال كدير، اذا كدير 5 6 على حساب. انا غير صغرتهم ومن بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي كبرت هادو شويه كما كتشوفوا. درت 5 تاع الشروطه. وغادي نشربك معكم زوج ولا وحده. انا درت غير الطريقه العاديه نتاع التشربيك، كنهز وحده وكنخلي وحده، كنهز وحده وكنخلي وحده، وكنجمع القنوت مع بعضياتهم. نتمنى تكون واضحه طريقتي. كما كتشوفوا كنهز القنوت بزوج وكنقلبهم، كنردهم في الوسط وكندخلهم وكنخرجهم. كما كتشوفوا غادي نزيد وحده معكم. كتشوفوا كنهز وحده كنخلي وحده، كنهز وحده كنخلي وحده على هذا الشكل. كتشوفوا وكنهز القنوت وكنلاقيهم مع بعضياتهم وكتعطيني هذا الشكل. نتمنى طريقتي تكون واضحه. انا عاودت وحيده اخرى معكم. نفس الطريقة، كنهز وحده وكنخلي وحده، كنهز وحده وكنخلي وحده، كنلاقي الجناب مع بعضياتهم وكنقلبهم كما كتشوفوا على هذا الشكل. كنقرص الجناب منه ومنه. كما كتشوفوا عملية التشربيك تهنينا به.